اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار اللهم أعني على ذكرك وشكرك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجب والكسل وأعوذ بك من الكبر والبخل وأعوذ بك من غلبة الدنيا والرجال اللهم أعفني ببدني اللهم أعفني بسمعي اللهم أعفني ببصري اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.